العماد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. أما بعد، فقد أخبرنا سيدنا وشيخنا جامع الفضائل وفخر الأماثل شيخ الحديث مولانا زبير أحمد بن مولانا رشيد أحمد الصديقي، جعله الله قدوة للمتقين وأسوة للصالحين، ومتعنا بعلومه وفيوضه، آمين، سماعا منه وقراءة عليه. قال: أخبرنا الشيخ الجليل شيخ المشايخ المصلح الكبير شيخ الحديث مولانا نزير أحمد بن مراد بخش الفيصل آبادي، رفع الله درجاته في جنات الخلد ورضي عنه وأرضاه، قراءة عليه وإجازة منه بجميع الكتاب. قال: حدثنا الشيخ العلامة المحدث الكبير مولانا الشيخ خير محمد بن إلهي بخش الجالندري رحمه الله تعالى قال: حدثنا العالم الفاضل الشيخ الجليل العلامة مولانا محمد ياسين السرهندي رحمه الله تعالى قال: أخبرنا الشيخ العلامة الإمام مولانا أبو ميمون محمود حسن الشهير بشيخ الهند ابن الشيخ العلامة مولانا ذو الفقار علي العثماني الديوبندي رحمه الله تعالى قال: حدثنا حجة الإسلام قاسم العلوم والحكم مولانا محمد قاسم بن الشيخ المنشي أسد علي الصديقي النانوتوي، وشمس العلماء إمام أهل المعرفة واليقين، فقيه الإسلام الشيخ مولانا رشيد أحمد بن الشيخ مولانا هداية أحمد الأنصاري الكنكوهي رحمهم الله تعالى قال: حدثنا العلامة الشيخ مولانا الشاه عبد الغني بن العلامة مولانا الشاه أبي سعيد العمري المجددي الدهلوي ثم المدني رحمه الله تعالى قال: أخبرنا الشيخ المفخم الشهير في الآفاق مولانا الشاه محمد إسحاق بن الشيخ الشاه محمد أفضل العمري الدهلوي ثم المكي رحمه الله تعالى قال: حدثنا الشيخ الأجل المحدث الكبير سراج الهند الشاه عبد العزيز بن الإمام مسند الهند الشاه ولي الله العمري الدهلوي رحمه الله تعالى قال: أخبرني والدي مسند الهند العالم الرباني الجامع بين الشريعة والطريقة الإمام أحمد المعروف بالشاه ولي الله ابن الشيخ الشاه عبد الرحيم العمري الدهلوي رحمه الله تعالى قال: أخبرنا الشيخ جمال الدين أبو الطاهر محمد عبد السميع بن إبراهيم الكردي الكوراني الشافعي رحمه الله تعالى قال: أخبرني والدي برهان الدين الشيخ إبراهيم بن حسن بن شهاب الدين الكردي الكوراني الشافعي رحمه الله تعالى قال: قرأت على الإمام العارف صفي الدين الشيخ أحمد بن محمد بن يونس القشاشي المدني المالكي رحمه الله تعالى قال: أخبرنا الإمام العارف الشيخ أبو المواهب أحمد بن علي بن عبد القدوس الشنابي المصري ثم المدني رحمه الله تعالى قال: أخبرنا شيخ الإسلام شمس الدين محمد بن شهاب الدين أحمد بن حمزة الملقب بالشافعي الصغير الرملي رحمه الله تعالى عن شيخ الإسلام زين الدين القاضي أبي يحيى زكريا بن محمد بن أحمد بن الأنصاري القاهري الشافعي رحمه الله تعالى قال: قرأت على شيخ الإسلام شهاب الدين الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني ثم المصري الشافعي رحمه الله تعالى عن زين الدين مسند الديار المصرية الشيخ أبو إسحاق إبراهيم بن أحمد بن عبد الواحد التنوخي البعلي رحمه الله تعالى قال: أخبرنا المحدث شهاب الدين مسند الدنيا الشيخ أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجار الصالحي الدمشقي رحمه الله تعالى عن الإمام الفقيه الكبير مسند الشام الشيخ سراج الدين
الحسين بن المبارك بن محمد الزبيدي الحنفي رحمه الله تعالى عن الإمام الزاهد شيخ الإسلام مسند الآفاق الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السجزي الهروي رحمه الله تعالى عن العلامة مسند الوقت جمال الإسلام الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن محمد بن المظفر الداودي البوشنجي رحمه الله تعالى عن الإمام المحدث الصدوق المسند الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد بن حموية السرخسي الخراساني رحمه الله تعالى عن المحدث العالم الثقة الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر الفربري البخاري الشافعي رحمه الله تعالى عن مؤلف أصح الكتب بعد كتاب الله الجامع المسند الصحيح المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه آمين. قال: باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. قال: حدثني أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عنهم أجمعين قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.